أنواع الرجال وكيفية التعامل معهم. تجهل الكثير من النساء التعامل مع أزواجهن، فتنشأ الخلافات والمشاكل نتيجة عدم علمهن بطريقة تفكيرهم وعقليتهم. فالزوجة الذكية تسعى لمعرفة شخصية زوجها لتستطيع على ضوء ذلك التعامل معه من أجل بناء أسرة مستقرة تسودها المحبة والتفاهم. أنواع الرجال: الرجل البسيط. مميزاته: ويتميز هذا النوع من الرجال بالهدوء والبشاشة والاسترخاء، كما أنه يثق بالناس ويحب أن يمدحه الآخرون. يتميز بطيبة قلبه، ولكنه لا يعير للوقت الاهتمام، لذلك فهو لا يحافظ على مواعيده. طريقة التعامل معه: الرجل البسيط يحب الاحترام والإصغاء له أثناء تحدثه، ويحب أن يرى الآخرين يتصرفون بشكل جدي معه. ولأنه لا يحافظ على المواعيد، فإن علينا الحفاظ على مواعيدنا معه لتوعيته في مدى أهمية الوقت. الرجل الخشن. مميزاته: تظهر على هذا النوع من الرجال مظاهر القسوة، حتى إنه في بعض الأحيان يقسو على نفسه، لا يثق بالآخرين، ويقاطعهم أثناء التحدث بكثرة لتمسكه الشديد برأيه. هو مغرور أيضاً لدرجة منفرة، ودائماً يعتقد أنه بخير ولا يحتاج الآخرين، وأن الآخرين هم من يحتاجونه. طريقة التعامل معه: يجب أن نضبط أعصابنا معه ونصغي له جيداً، وقبل ذلك يجب أن نستعد للتعامل معه ولا نثيره، إنما نجادله بالحسنى. ولنكسبه إلى ناحيتنا يجب أن نتبنى أفكاره ومعلوماته، بالإضافة إلى الحزم عند إعطاء رأينا معه. ويجب أن نغرس في فكره أن الإنسان يبني احترامه لدى الناس بقدر احترامه لهم. ويجب أن نردد أمامه الآيات والأحاديث المناسبة للموقف، إذ إنه متحدث غير بارع في الأساس. الرجل المتردد. صفاته: هو شخص يفتقر إلى الثقة بالنفس، ويعاني من صعوبة عند اتخاذ القرارات. يهتم بالقواعد والقوانين أكثر من غيره، لأنه يجد فيها القرار المناسب. يبحث دوماً عن المعلومات الأكيدة، دوماً ما يرى أنه ليس بخير، وبالمقابل يرى أن الآخرين بخير. طريقة التعامل معه: علينا أن نزرع فيه الثقة بنفسه، وأن نكون له اليد اليمنى عند اتخاذ القرارات، وتوعيته بمدى سوء تأخير اتخاذ القرار. وعلينا أن نوفر له المزيد من المعلومات التي يحتاجها، وتوعيته بمدى تأثير التردد على علاقته بالآخرين، وأن الإنسان المحترم يفرض نفسه بقوة قراراته. الرجل المتصف بالبرود. صفاته: وهذا النوع من الرجال يتصف بقلة الكلام، لأنه مستمع جيد ويتفهم كل الأعذار التي توجه له، لكنه صعب الفهم لأنه قليل الكلام، ولذلك يتهرب من الإجابة عن الأسئلة الشخصية، كما أنه شخص غير عاطفي ويحكم عقله. طريقة التعامل معه: الطريقة المثلى للتعامل معه هي التعامل بالمثل، وهي الصمت والإصغاء، بالإضافة لقلة الكلام. ولدفعه للكلام فإن علينا أن نسأله أسئلة ذات أجوبة مفتوحة ليسهب في التحدث أكثر. وهذا الرجل يحتاج إلى البطء في التعامل معه، ولا يحب الإلحاح، كما أنه يقدر المحبة والاحترام. الرجل الذكي. صفاته: هذا النوع من الرجال يتصف بحبه للاطلاع والقراءة والكتابة، ومعرفته لكافة الأمور العلمية. ومن أفضل صفاته أنه يحل أموره ومشاكله بشكل منطقي وبطريقة عقلانية. طريقة التعامل معه: يجب أن تظهري دائماً مدحك وثناءك على ذكائه، وأن تسأليه عن أي أسئلة تجول بخاطرك. الزوج البارد. صفاته:
ملخص هذا النوع من الرجال الكتمان والغموض وعدم الإفصاح عن مشاعرهم، فمشاعرهم تتسم بالبرود وهم دائمو الصمت. كيفية التعامل معه: تجنب فتح المواضيع والنقاش فيها، لأنك لن تحصلي على نتيجة مرضية، وخاصة إذا كان الموضوع لا يعجبها، بل اجعليه هو يبادر في فتح المواضيع، واستقبليه دائما بوجه ممتلئ بالسعادة والحب والحنان كي تنالي عطفه ورضاه. الرجل الغير حضاري. صفاته: هذا النوع من الرجال قنوع، بحيث إنه متمسك بالعادات التي خلفها الآباء والأجداد، فنجد أن طريقة لبسه تقليدية، وكل شيء يتعلق به كنوع هاتفه أو طريقة اختياره لقطع الأثاث بالبيت وأفكاره ونظرته للأمور. كيفية التعامل معه: بأن تطيعيه بكل ما يطلبه منك ولا تجادليه أو تعانديه، فهو بحقيقة الأمر يخشى عليك من فتن هذا الزمن، وستكونين أنت الفائزة معه بالدنيا والآخرة. وأما بالنسبة لملابسه التقليدية التي لا تعجبك، حاولي تغييرها بطريقة لطيفة دون جرح مشاعره أو إهانته، كأن تقدمي له نوعاً تحبينه من اللباس كهدية له. الرجل الحضاري عاشق المظاهر. صفاته: هذا الشخص يعشق المظاهر والكماليات، ليشمل لباسه وقطع الأثاث الفخمة وباهظة الثمن ونوع سيارته الفارهة، ويسعى للتباهي بهذه الأمور أمام الآخرين. كيفية التعامل معه: اهتمامك الدائم بمظهرك، وأن تكوني دائمة التجديد في ثيابك وإكسسواراتك، وأن تخلقي جواً مليئاً بالسعادة والتفاؤل. فهذا النوع يحب أن يرى كل ما هو جميل وأنيق ومتجدد وحضاري، وله ما يفضله من أطباق الطعام، فإن إحدى الطرق للوصول لقلبه هي معدته. الرجل الهمجي. صفاته: هذا النوع من الأزواج يتعامل مع زوجته كأنها خادمة لديها، والمطلوب منها تنفيذ أوامره دون اعتراض أو مجادلة منها، فأسلوبه يخلو من اللباقة والتحضر. كيفية التعامل معه: حاولي دائما التقرب منها، وتعاملي معه بكل حب وحنان، وأعطيه كل ما يطلبه منك دون تذمر أو عصبية، وحاولي أن تمتصي غضبه وتنالي محبته وتكسبيه إليك، وقابليه بأجمل العبارات والألفاظ. الرجل الحنون. صفاته: هذا النوع من الأزواج يشارك زوجته مشاعرها، فيحزن لحزنها ويتألم لألمها ويفرح لفرحها ويسعى لينال رضاها، فهو دائم التقرب منها ويساعدها في القيام بالأعمال المنزلية، لكنه عندما يغضب يصبح كالبركان الثائر. طريقة التعامل معه: معاملته بكل لطف وحب وحنان، واحترامه وتقديره. الرجل العصبي. صفاته: هذا الزوج تستفز أعصابه لأبسط وأتفه الأسباب، لذلك تعاني بعض النساء من صعوبة التعامل معه، فهو سريع الانفعال والعصبية. كيفية معاملته: لا تناقشيه بأي موضوع وهو في حالة عصبية حتى لا تحتدم شدة الخلاف بينكما، بل اتركيه حتى يهدأ، وناقشيه بكل هدوء وروية، وانتقي أجمل العبارات لتكسبيه وتحافظي على استقرار حياتك الأسرية. إذا كان زوجك من برج الحمل، لا تطلبي منه أن ينفذ المهمات بلهجة الأمر، فالحمل يحب أن يتولى دائما مركز القيادة، إذن لا تسعي إلى السيطرة عليها لأن هذا يزعجه، واحرصي على أن تشعريه بأنك تحتاجين إلى مساعدته في الكثير من المواقف. إذا كان زوجك العذراء، ما يزعج الرجل الذي ينتمي إلى برج العذراء هو أن تناقشيه، فتجنبي ذلك، لا سيما أنه يتوق إلى المثالية، فحين تراعين آراءه ومشاعره تسير أموركما على أفضل ما يرام. برج السرطان.
إذا كان زوجك برج السرطان، لا تتوجهي إليه بالكلام القاسي، بل استمعي إلى ما يقول بإمعان. لذا وقبل أن تتفوهي بأي كلمة، احبسي أنفاسك وراجعي ما ستقولينه بشكل جيد، فالرجل مولود السرطان لا ينسى الإساءة أبداً، وقد يعبر عن انزعاجه في أي وقت. إذا كان زوجك برج الجوزاء، لا تظهري انزعاجك في حال طلب إليك أن تقومي بأمر ما، فهو لا يحب ذلك مطلقاً. إذن تحلي بالصبر في مختلف المواقف، ولا سيما إذا كان يشعر بالتوتر، فهذا يجنبك ويجنبه خوض الكثير من المشكلات. إذا كان زوجك برج الميزان، هل ينتمي زوجك إلى دائرة مواليد برج الميزان؟ إذن تجنبي أن تهملي الاهتمام بشؤونه، ولا سيما حين يتعلق الأمر بصحته ومظهره. كذلك لا تنسي أن تعتني بملابسك وتسريحاتك، لأن عدم قيامك بذلك قد يزعجه أيضاً. إذا كان زوجك برج العقرب، لا تتحدثي بشأن الأمور التي يرى زوجك الذي ينتمي إلى برج العقرب أنها غير مهمة وغير ذات منفعة، فهو يفضل خوض التجارب غير المألوفة والغريبة. إذن افعلي كل ما هو غير عادي. إذا كان زوجك برج القوس، لا تشيعي أجواء الملل في منزلك، لأن هذا قد يسيء إلى زوجك في حال كان ينتمي إلى برج القوس. نعم، فهو أشبه بالطفل الذي يحتاج دائماً إلى التسلية، لذا حاولي أن تضيفي عناصر التجديد إلى حياتكما، وابتعدي بها عن الروتين. إذا كان زوجك ينتمي إلى برج الحوت، عليك أن تتمتعي بالصراحة، وألا تتبعي أسلوب الحيلة في التعامل معه، فإذا أردت له أن يقوم بأمر ما، من الأفضل أن تطلبي ذلك علانية ومن دون مواربة، فهذا يعتبر بالنسبة إليها إضاعة وقت. إذا كان زوجك برج الأسد، لا تقللي من شأنه، ولا تظهري عدم ثقتك بقدراته يوماً، فإذا قال شيئاً ما ادعمي أقواله، ولا تسخري منها، ولا تطلقي النكات بشأنها، فالأسد جاد ولا يحب المزاح كثيراً. وتذكري، هو يحب أن يتولى دائماً القيادة. إذا كان زوجك برج الثور، لا تحاولي أن تحمليه على تغيير رأيه بشأن أي أمر، فهو يبدي اقتناعاً تاماً بأفكاره وآرائه، ولا يحب أن يطرأ على حياته وسلوكياته أي تغيير، ولا يسمح لأحد بأن يسعى إلى ذلك.